علمتني سالفه وهي تفرق من ثاني ابتدائي. انا ما الا انا لي فتره ودي اعلمكم سالفتي يوم فرقت ايام الثانوي. يعني كانت اسوء تفريقه في حياتي كلها، نقطه سوداء في حياتي. كرهت ام التفريق. انا ما ادري ايش كنت افرق اصلا. مره واحده فرقت واخر مره. لا والله هي مرتين الصدق. بس مره كان يوم مفتوح يعني. ما ادري ايش قلت برجع البيت. المره الثانيه كان معي واحد طويرق الله يذكره بالخير. هذا ماخذ الاول يومي على المدرسه، وانا كنت ماخذ الثاني. يا ما حد يشك في وضعنا. صح، ما حد يشك في وضعي انا وانا وياه. قلنا والله نبي نشرد من المدرسه. ها كيف ما كيف. طبعا مدرستنا عشان تشرد منها لازم تطلع الدور الثالث. ولو طلعت الدور الثالث تروح السطوح. يعني في سطوح حق الدور الثالث. تنط من السطوح يعني عمليه ارهابيه. يعني انا لو ادق على امي اقول استاذني لي ابرك، ولا ادق على ابوي يدق على المدرسه ابرك. ما ادري وش فيه. يعني انا لو يعني في واحد نط المدرسه انكسرت رجوله سنه كامله ما عاد يداوم. انا عند الطويرقي يلا ما ادري وش هو. طفرين حالتنا حاله. بس انا كان معي فلوس ذيك الايام ومعي كراسيده. اوف انا بالكراسيده اصلا كنت معروف بالكراسيده. كان مين ما يعرف الكراسيده حقتي؟ مين معاه كراسيده ذيك الايام؟ والله انا كنت مدلع. الله يرحم والديك. المهم يلا نشرد يلا نشرد يلا نشرد. طيب عشان اغريه اقول له نروح ناخذ كبده. وش تلغراء؟ اغراء ابو نص قاعد اغريه. نروح وناخذ كبده حلو وشطه زياده. قلت له بيبسي. قال فارس مدري. قلت يا رجال على حسابي بس خلنا نمشي انا وياك. قال يلا تدري يلا نمشي. المهم والله رحنا. حنا في الفصل قلنا بعد الفسحه بالضبط على الحصه الرابعه بنطلع سطوح. وطبعا عشان تطلع سطوح يعني عمليه ارهابيه والله ما هي بتفريكه. يعني تخيلي زنك ننط من فوق السطوح على الزنق حق الساحه ونمشي عليه الين في حدايد كذا. حدايد جايه زي كذا حلو. لازم ننط من فوق الحدايد ونتمسك في الحدايد ذي وبتركيز وبدقه عشان ننزل على الحافه حقت الباب. لما ننزل ناخذ السياره. حلوين. جاء الطويرقي بعد الحصه. يوم نط اخينا في الله وراح وهو ينط يتشهد. انت حري عمليا انت حري عمليا بسهله. بس الضعيف راح عشان الكبده وانا ابغى يجي معي. المهم يوم نط وراح قال يلا هي جاء دورك ويناديني من تحت. طبعا العمليه الاولى هي طبعا هي عمليات تحسك داخل مسلسل البروفيسور بدون مبالغه. خطه عشان تطلع يا كراش مو بادمي. نطيت انا من فوق الزنق. باقي عندي النقطه الثانيه وش هي؟ الحدايد هذه اني انط من فوقها. ونطيت من فوقها اتمسك واتزحلق بشويش وانزل على حافه الباب. يوم جيت انط من فوق الحدايد الا الحديده تنشف الثوب من هنا. وانا الحين لاني متعلق ولاني نازل وانا اشوف الارض تحت. وما ابغى اجي على اخاف اطيح على الزنق يسمعون الصوت المدرسين ويمسكوني. ما انا ورطت احاول انزل نشبت في الثوب فوق. يا عالم انا ابغى انزل. الطويرقي تحت يقول يا انزل يرحم امك شوف لك صرف. وانا ابلش ولاني قادر انزل وصار الثوب ينشق. قلت ما عاد في حل خلاص هو موت. ما عاد في ما في الا شق الثوب فوق. وانا متعلق في الثوب وانا اشق الثوب وانا متعلق ومتمسك قاعد اشكشك في الثوب والله العظيم. يوم انشق تعلق الثوب فوق نزلت انا بسلوى الفنيل. طيب ومفتح سيارتي في الثوب فوق. وين فلوسي؟ فوق. الطويرقي جنبي صار ما يقول لي وين ثوبك يقول وين الكبده. انا اقول مو بوقتك الثوب فوق. انا الحين في ورطه لاني بقادر اطلع ولا بقادر ادخل المدرسه. ولا بقادر اروح اكل الطويرقي ذا اللي يبغى كبده. ولا بقادر اركب السياره ولا في شيء. سروال وفنيله وشماغ. والله يوم من اشوف الثوب فوق. يعني ما تقدر لو تجيبين لك خشبه من هنا طولها 3 متر ما توصل له. طلع بعيد فوق الثوب. وطالع في الطويرقي يا ادمي. قال تدري؟ قلت تدري يا فارس والله ما في الا حل واحد. قلت شو؟ قال الاستسلام. قلت وش استسلم؟ لا اروح المدرسه. وين؟ جلابيه فوق. انا حتى لو البس بشت. ما يلبس من هنا من مكشوف في النص عبايه ما هو بثوب. ما عاد في حل. وش اروح ايش اسوي؟ قال طيب افتح سيارتك فوق. قلت طيب وش الحل؟ قال الحل ان ندق باب المدرسه ونرجع. انا ما طرت في بالي ايش بيصير في المدرسه. ما فكرت ايش بيسوي المدرسين ايش بيسوون الناس. ما طرت في بالي والله. ودق الباب. قلت تدري الاستسلام خير. وانا دق الباب.
يوم دقيت الباب ما أفكر إلا الوكيل. أنا توقعت الوكيل يعني. الوكيل كان يشرب شاي يا جماعة، من الضحك الشاي كله على سروال فانيلتي. قاعد يشرق يعني. أنا توقعت إني بنضرب، قاعد يضحك. جيت أضحك. المشكلة مو هنا، المشكلة شوف، إذا سويت غلط ترى أكبر غلط تسويه ما تتشمتون عليك. المهم أخذني الوكيل بيدي أمي. وين وداني؟ مكتب مدرسين. وقفهم عشان تتوب. هو يضحك وما هو أشوف عيونه تدمع وفي نفس الوقت ما يبغى يبتسم. الله يذكره بالخير. وقفني عند المدرسين، قالوا شوفوا في ذمتكم كيف عرفتوا انه زهراني؟ الله يمين ضحكت قلت وش تقصد؟ قال يا اخي الواحد يفرك حلو خلاص، نعرفه بكتبه انه راح، نعرفه بالحضور والغياب، احنا ما عرفناك الا بثوب. تعلق فوق. المهم يوقفني في المدرسة. تخيل ايش سوى؟ عاقبني، قال توقف من الرابعة الين السابعة في الحوش قدام الناس يشوفونك بسوالك وفنيلتك. أسوأ موقف كنت أمر عليه، يعني تحس إنك شرذم. هذولك اللي أيام المقاطعة زمان التائبين اللي متلثمين واقفين، تخيل بسروال فنيلتي متلثم واقف وكل من جاق يطالع فيني. تخيلي سنة كاملة الطلاب يشوفوني اللي ما يعرف اسمي يقول هذا اللي فرق العاب، خلاص عرفوني بسروال فنيل. تذكرت حتى أبيات الشاعر هذاك اللي يقول علو في الحياة وفي الممات، أنا واقف كل من جاء مرة جنبي. والله يوم من بعدها ما عاد فرقت في المدرسة. ولا عاد فكرت أفكر، لو أفكر أفرق في المدرسة قبل ما أرمي الشنطة أرمي ثوبي. هذه كانت أسوأ تفريكة في حياتي كلها ولا أنساها. طبعا ودي بقى أقول لكم زيادات لأن أمي جنبي طبعا، خلاص مو عشان يمون عليها، خلاص علم صار منطقطق علي، خلاص كذا هنا يكفي. هذيك أسوأ والله. إلى يوم كان ما تفرقت ما شاء الله. الحمد لله.